صباح الأناقة وصباح الجمال، يسعد الله صباحكم بكل خير. أجمل وأحلى تحية لكل من انضم والتحق بنا في هذا الصباح. وأكيد أنه كثير من السيدات راهم ينتظروا في محطة موضة بإمضاء أنطونيلا اللي اختارت اليوم موضوع الأكسسوارات الخاصة بفصل الصيف، صح؟ مرحبا بك. فصل الصيفي. يعيشك. أهلا، واش راكي لاباس؟ صافا تري بيان. يعيشك. الحمد لله. يعيشك ومرحبا بكل مشاهدينا اليوم. دونك اليوم خيرت لو سوجي تاع لي زاكسيسوار. سي ان سوجي اللي يطلبوه لي اشاك فوا باسكو بزاف اللي يحبوا يلبسوا دي تونو سامبل وما يعرفوش كيفاش كوميم يكونوا على مود افيك اون تونو سامبل. لي زاكسيسوار فوالا يعطوا لها اضافه ويزيدوا يبانوا كثر. ولي زاكسيسوار هو العامل الاساسي في كل تونو. اي تونو ميم لو كان ما تكونش سامبل صح كي تزيد لها لي زاكسيسوار توجور سا راجوت ان بلوس وتزيد تبان كثر. باغ اكزومبل انا اوجوردي ميم سي راني لابسه ان او روج وفيه لي فلور وكاع مي لو فيت كو زدت ان بوندو وزدت دي بوكل دوغي سا راجوت اون توش على تونو. لي بوكل تاعك تراديسيونيل هذوك يبانوا سي دي بوكل فوالا فيهم اون انسبيراسيون بربر. اوكي فوالا. دونك اي سي جوستومون اليوم راح نهضر لكم على هاد الصوالح. دونك كاين دي زاكسيسوار اللي ça se démode jamais. Donc يبقاو كل سيزون يعاودوا يولوا لنا. موضة ما تموتش exactement. Comme par exemple les colliers fins et simples. Par exemple ce genre de collier, c'est سلسلة simple وتتلبس مع كلش وكل يوم تقدر تلبسها. Surtout lorsque تكون une matière noble, par exemple كي تكون تاع ذهب ولا تاع فضة. Donc تقدر تلبسها كل يوم. Mais la tendance dit que de préférence هاد العام نديرو plusieurs colliers. Même si c'est un collier fin, mais de préférence نشدو plusieurs colliers fins ونلبسوهم كاع كيف. دونك هكا. دونك نديرو سي اون كاسكاد شغل شلال تاع لي كوليي. فوالا دونك نشدو plusieurs colliers fins نلبسوهم كاع فوق بعضاهم اي ça fait une touche gitane شغل بوهم. ça rappelle شويه ايامات زمان اي تو باسكو بكري كانوا يلبسوا بزاف لي كوليي ستيل على كاساندرا على انطونيلا. فوالا اكزاكتومون على انطونيلا سا مي ريبريزونت. والا كاين اللي معليش يلبسوا لي كوليي الخفاف هذوما بور تو لي جور اي تو مي اختار على خاطر يحبوا يزيدوا عفسه تبان انكور بلوس. اي انا سي سكو جو في باغ اكزومبل بارفوا نحب نلبس اون روب تكون نوار سامبل ما فيها والو ما تكونش نفحت لي هذاك النهار نخلط فيها بزاف. اي دونك واش نزيد ان كوليي بلوز امبوزون. دونك ان كوليي يكون خشين اكثر من اللي موالف avec une robe simple noire un seul collier كيما هكا ça suffit pour habiller كاع لا تونو. بصح كيما الكولي هذا يليق السهره ولا حتى الكل يوم؟ فرانشمون دو بريفيرونس سهره باسكو سي ان كوليي اللي يبان كوميم بزاف. دو بريفيرونس فوالا il est trop chargé. de préférence سهره ولا عرضيه قهوه peu importe. مي ماشي زعما باش تروح تقرا به كوميم. سي با لو جور دو كوليي اللي يروحوا به الخدمه ولا اللي يروحوا به القرايه اي تو. اوكي دونك فوالا. Après cette saison كاين des accessoires اللي راهم باينين بزاف اللي هما لي بوكل دوغي. لي بوكل دوغي هاد العام راهم باينين. لي بوكل دوغي سورتو امبوزون اللي يكونوا كبار. دونك كيما سو جور دو بوكل دوغي يفرضوا روحهم. عندنا اوسي سو جور دو بوكل دوغي باغ اكزومبل يبانوا. اي الاخصائيه تاع الصيف بيان سور راح نديروا دي بوكل اللي فيهم دي كولور تاع الصيف. باغ اكزومبل هنا عندنا لو بلو فير عندنا ان روز عندنا اكزومبل سو جور دو كوليي اوسي دو بوكل دوغي اوسي. دونك سي دي بوكل دوغي اللي يبانوا وفيهم الوان فرحه اكزاكتومون. وابخي انا توجور نحب نزيد لمستي شويه الخاصه. J'adore la touche berbère, j'adore la culture تاعنا و les traditions تاعنا. Donc comme tu m'as dit عندي toujours une petite touche berbère. يا اما في un collier ولا des boucles d'oreilles ولا sur mes cheveux peu importe mais voilà pour encourager ثاني حتى الالوان تاع المجوهرات التقليديه تاعنا يركزوا بزاف على الوان طبيعه. فوالا طبيعه الوان زاهيه لو بلو لو فير فوالا اكزاكتومون. Après كاين aussi les bagues. Maintenant les bagues ça dépend. الخواتم كل وحده كيفاش تحب. انا دابيتود اليامات اللي فاتوا كنت نلبس دي باغ سامبل صغار. كي يكونوا دي باغ سامبل وصغار نحب نلبسهم كاع نعمر كاع 7 ايام لي باغ. كي تكون اون باغ كبيره كوم سيت باغ لا دونك هكا نحب نلبس وحده وتبان غير هي في اليد. خاتم الحجر تاعو تكون كبيره. الحجره تاعو تكون كبيره وكاين ils sont très tendance. كاين هكا مي باغ كونطخ كي تلبس خاتم حجرته كبيره ما لازمش تزيد عليها بزاف. ما لازمش دي براسلي اللي يبانوا ما لازمش فوالا. دونك لازم حاجه تكون كبيره تبان وما نديروش لون الحجر ما يهمش. لون الحجر فرانشمون ما يهمش. هذا العام كاين لو دوري. بون لي زاكسيسوار سي انتر دوري اي ارجنتي. هذا العام سي لو دوري اللي راهو بزاف باين. دونك كوم تا فيو كاع مي زاكسيسوار اللي جبتهم اي سون دوري. اي فوالا دو بريفيرونس يكونوا دوري صافي الناس اللي عندهم. كاين بزاف اللي يختاروا طاقم تاع مجوهرات. وي
طواقم انت راكي درتي لي بوكل تاع الاقراط من شكل من ولون، شكل. والخاتم ما والخاتم يهمش انه يكون يختلف على لي لا بوكل؟ لا ما يهمش. بون سي كل وحده كيفاش تحب. سي فغي كاين طواقم يتباعوا واجدين لي بوكل دوغي اسورتي مع لو كوليي اسورتي مع لو براسلي تو. طواقم سي سوفون يكونوا دي تروك سامبل ستادير ميم لو كوليي يكون خفيف مع دي بوكل صغار باش تقدر تلبسهم كاع كيف كيف. مي باغ كونطخ كي يكونوا دي بيجو كبار كيما هكا دو توت فاسون ما تصيبهمش يتباعوا كاع في طقم واحد، باسكو سي دي بيجو كبار امبوسيبل تلبسهم كاع كيف كيف. ما تقدرش تلبس دي بوكل دوغي كبار وتزيد ان كوليي كبير وتزيد ان براسلي كبير. دونك انا واش نحب ندير سي نادابتي اشاك فوا دي بوكل دوغي نجيبهم من بلاصه نلبسهم، نزيد اون باغ من بلاصه واحده اخرى، مي ليسونسيال نكونوا في لو ميم تيم، ستادير ما تلبسش اون باغ ارجونتي مع دي بوكل دوغي. انطونيلا، والحجم تاع المراه يخلق اختلاف في اختيار الاشكال وغيره؟ يقدر يخلق اختلاف ماشي مثلا غير وحده رقيقه بزاف، وحده سمينه. يقدر يخلق اختلاف ماشي غير الحجم، ميم لا تونو، ميم لي شوفو كي يكون وحده شعرها قصير ماشي كيما وحده شعرها طويل، كل وحده لازم تعرف العفسه اللي تخرج عليها. لوجيكمون ما راحش نديرو عفايس كبار في بلاصه ما راناش حابين نلفتوا ليها الانتباه. كي ما كيش حاب تلفت الانتباه لهذه الجهه ما ديرش ان كوليي كبير. ان كوليي كبير لوجيكمون الناس راح يشوفوا المنطقه اللي ماكش حاب ما يركزوش على هذيك المنطقه. اللي عندهم شعر قصير يقدروا يلبسوا دو بريفيرونس دي بوكل دوغي شويه صغار. مانون لو كان يلبسوا دي بوكل دوغي كبار دو بريفيرونس يلبسوهم اون سواري باسكو سا فا اتيري لاتونسيون للرقبه اكسيتيرا. حنا نخرجوا في النهار ماذا بينا ما يشوفولناش فورسيمون الناس في رقبتنا ايتو، مي كي نكونوا اون سواري وي شغل اون فو اتيري لاتونسيون، رانا حابين الناس يشوفوا المظهر كامل فوالا بكل المظهر تفاصيله. كامل بكل تفاصيله اكزاكتومون. دونك اوسي شغل الخرجه سا ديبون كي نكونوا خارجين في النهار ماشي كيما رانا خارجين في الليل. في النهار دو بريفيرونس نلبسو دي تروك بلو ديسكري، دونك ما يبانوش فورسيمون بزاف، سا راجوت اون بيتيت توش على تونو مي بلا ما يبانو بزاف بزاف. الوغ كو في الليل نقدروا اون سبيرمي دي فولي، نقدروا نلبسو دي باغ كبار، نقدروا نلبسو دي بوكل دوغي كبار، نقدروا نلبسو تو سكون فو. فوالا كاين اوسي جي اوبليي دو بريسيزي لي بوكل دوغي ا فرانج، هما اكثر لي بوكل دوغي اللي راهم على مود هذا العام. باغ اكزومبل هادو اي سون روز اللي فيهم الشراشف هكا سي دي فرانج. دونك كاين كاع لي كولور تصيبوهم، دونك كاين لو روز، كاين لو جون، هادو يتلبسوا اون جورني كوم اون سواري، مي انا جو بريفير يتلبسوا اون جورني في يامات البحر ايتو افيك دي روب تقدر تروح بها البحر، يتلبسوا افيك دي جين اون توني ديكونتراكتي، يزيدوا لك ديريكتومون اون توش سورتو لورسكون شوازي اون كولور لون يكون يبان فاقع اكزاكتومون. كي تلبس توت اون توني سامبل زعما اون شوميز مع ان جين وخلاص، كي تزيد لها دي بوكل دوغي كيما هكا ديريكتومون تبان لا توني باللي حاجه واحده اخرى، باللي راكي تبعي في لا مود، باللي راكي فريمون متهليه في روحك. فوالا دونك هذه هي بور لي اكسيسوار. مانون كاين دوطخ توندونس هذا العام. لا بروميير توندونس اللي هدرت ما هدرتش عليها ديجا اللي هي تاع لي شابو. لي شابو كاين جاز ديجا ان ديفيلي ما عندوش بزاف اللي هو الديفيلي تاع جاكموس. نورمالمون يجوز لكم كيلكو فوتو. شوفوا صور شباب. لو ديفيلي تاع جاكموس تشهر بلي شابو اكس اكسل. دونك سي دي شابو يكونوا كبار بزاف بزاف، و سي لو جور دو شابو دو فاسون اللي حنا نحبوهم باسكو نروحوا بهم للبحر ويحميونا من كاع الشمس كاع واش كاين. فوالا اي سي دي شابو اون باي دونك مستعفى. دونك ميم الا ما راحش نشرو حنا دو فاسون لو شابو تاع لا مارك، مي سي دي شابو اللي نصيبوهم عند الحرفيين تاعنا كي اكزيست من عندهم بزاف وهما يكزيستيو. دونك تروح تشري نيمبورت كيل شابو و جوستومون تقدر تزيد له ميم ان بوتي فولار باغ اكزومبل كيما هكا هدرت لكم ديجا على لي فولار. لو شابو تربط فيه لو فولار و ديريكتومون عندك ان شابو توندونس اللي ما يكزيستيش عند حتى واحد اخرى. فوالا مانون جوستومون هاي ليك لا فوتو تاع لي فولار هدرت لكم ديجا على لا توندونس، سي اون توندونس انا نحبها بزاف. نقدروا نهضروا على لي بوندو كيما نهضروا على لي فولار، و دو بريفيرونس لا توندونس سي كو يتلبسوا هكا اون دومي كو تشيفال. دونك شعرك نص تربطيه افيك ان بوتي بوندو. سا ديبون لو بوندو كيما تحبي نتيا، يقدر يكون فيه دي فلور، يقدر يكون فيه هكا لو موتيف ليوبار، ويقدر يكون من نفس القماش اللي بس تكون لابساته. يقدر يكون من نفس القماش. ودايوغ عندي اون كوزين بنت عمي نوجه لها تحيه. نوجه لها تحيه. سكون في كي نروحوا للبحر باغ اكزومبل سي كو نشرو نو ماشي قطع حوايج، نو نشرو دي تيسو ولا نشرو ان فولار كبير، ان فولار كبير انور نقسموه، نص نديروه في لو شابو ونص نديروه في لو بانيي في القفه اللي نروحوا بها البحر. كوم سا في اسورتي و سي ان رابيل و سي عفسه كي نو كوت با شير. ان فولار يتباع ب 20000 ولا ماكسيموم 40000.
Très bien. دونك سي دي بيتيت زاستيوس ان فيت ماشي لازم يكون عندك دراهم كبار باش تكون تتبع لا مود. سي دي بيتيت زاستيوس يكونوا على بالك بهم ما يحتاجوش كاع بودجي كبير. انسويت راح نجوز لا توندونس تاع لي لونيت. الوغ لا توندونس تاع لي لونيت انا جو لادور وعلى بالي بلي ماشي كاع الناس يقدروا يديروها، مي راح نفهمكم بلي دو توت فاسون انا لوغسكو نهضر على اون توندونس راح نهضر عليها كيفاش خرجت من لي ديفيلي، كيفاش داروها لي ستار اكسيتيرا. سا نونبيش با باللي كل وحده تقدر تادابتيها على حسب شخصيتها، على حسب لو ستيل فيستيمونتير تاعها. دونك هذا العام عندنا لي لونيت لبستها جيجي حديد، بلا حديد، وراح نشوفوهم اوسي في لي فوتو. هاي ليك عندنا جيجي، بلا حديد، كندال جينر، سي دي ستار تري كونو في لي ايتازوني، وهما اللي بداو هذه لا توندونس تاع لي لونيت اوي دو شا، ولا سكون ابيل اوسي ولا سكون ابيل اوسي عيون القط. اوكي فوالا اوي دو شا ولا كات اي. واليوم جبت لكم كلكو موديل كوميم. دونك جبت دو موديل اللي هما بلوز او موان سامبل باسكو اوي دو شا سوفون يكونوا بوينتو سور لو كوتي، وانا اليوم جبت دو موديل اللي ماهمش بوينتو سور لو كوتي جوستومون بور فو دير بلي ماشي تروحوا ليكستريم تاع لا توندونس. انا عندي اوسي فوالا شويه شغل يسون اوفال او ميم طون شويه بوينتو، دونك فوالا عين دبابه. الوغ كو انا نحب نلبس هادو يروحوا شويه ليكستريم دو لا توندونس باسكو جايين بوينتو في لي كوتي، كي تلبسيهم ديريكتومون الناس يعرفوا بلي راكي تتبعي صح في لا مود. فوالا مي ماشي كاع الناس يقدروا يلبسوا سو جور دو لونيت، كاين اللي ما يخرجوش على وجوههم، كاين اللي هما ما يحبوش يروحوا ليكستريم دو لا مود. دونك الا ما حبيتوش تروحوا ليكستريم عندكم لو شوا، تقدروا تشرو سو جور دو لونيت. مانون سي فري كو دي لونيت بلونش ماشي كاع الناس يقدروا يلبسوهم اوسي، انا نلبسهم، مي الا ما حبيتوش تروحوا ليكستريم عندكم لي لونيت نوار، يقدروا يكونوا شويه اوفال، يقدروا يكونوا شويه بوينتو، سا ديبون على واش يخرج على وجهكم نتوما، سا ديبون على نتوما واش تحبوا. ويمشي مع كل الالبسه ثاني، يمشي مع كل الالبسه، سورتو دي لونيت نوار ولا مارون يلبسوا مع يخرجوا مع كاع لي توني. فوالا الا حبيتوا تروحوا شويه ليكستريم تروحوا فير دي لونيت بلونش هكا، ولا دي لونيت روج اوسي ولا جون ديريكتومون، سا راجوت ان تروك على لا توني، تزيد لكم بزاف لمسه خاصه على لا توني. فوالا ولا ديرنيير توندونس اللي راح نحكي لكم عليها كيف سي اون توندونس اللي جلادور مانون. فوالا تاع لي بانيي كيما قلت لكم نشجع بزاف الصناعه التقليديه وسورتو الصناعه المحليه تاعنا تاع الجزائر. سو جور دو بانيي بكري كنا نخرجوا نديروا بهم السوق، نروحوا نجيبوا فيهم الخضره ايتو، مانون عاودوا ولاو نروحوا بهم للبحر. مانون كاين العرايس اوسي اللي بيرسوناليز ويروحوا بهم يديروا حمام العروسه، باسكو حمام العروسه ثاني راهو يولي. دونك تقدروا تشروا، انا شريت ان بانيي سامبل من ميسونيي سا كوت با شير، يخدموه هذوك الحرفيين بالسعفه، ونزيد له لمستي الخاصه. نروح نشري دي بوطون، نشري دي بونبون كيما هكا في لا فوتو، تشري هذاك الصوف وتقدري تخدمي به تكتبي اسمك، تقدري ديري بهم بزاف صوالح. تو لادابت ا تا فاسون دو فير، تو لادابت ا تا توني، تقدري تجيبي هذو لي فولاغ وتربطيه كل يوم على حسب اللبسه اللي راكي لبستها. دونك تقدري ديري بهم بزاف صوالح، او ميم طون سا ريست اون توش الجيريان تاعنا حنا، تاع عاداتنا وتقاليدنا حنا، مي او ميم طون كي تري توندونس واللي ال سيت امبوزي ميم في لي ديفيلي مونديو اكسيتيرا. دونك فوالا هذو هما لي توندونس اللي حبيت نحكي لكم عليهم اليوم، واشاك فوا نركز على الصناعه المحليه والصناعه التقليديه، باسكو ان شاء الله نوصلوا لان بوين وين نولوا حنا اللي نخدموا لا مود، ماشي تجينا من الخير. شكرا ليك انطونيلا.